رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. أول ما يسمح الدكتور للست الحامل بالصيام بصير الوقت إنها تنتبه للأكل اللي عمالها بتاخده ولنوع الغذاء اللي عمالها بتقدمه للجنين. الست الحامل أصلاً بتحتاج كمية أكبر من السعرات الحرارية عن المرأة العادية، ولكن مش كمية كتير كبيرة، كمية لا تتجاوز 300 سعرة حرارية. يعني عبارة عن وجبة خفيفة، عن صحن سلطة غني بالبروتينات، عن مثلاً كوب من اللبن مع حبة من الفواكه. هلأ إحنا بفترة الصيام لازم الست الحامل تحافظ على الوجبات اللي عمالها بتاخدها، ما تتجاوز عن أي وجبة، سواء كانت وجبة الفطور، السحور أو ما بينهم. رح نبلش بوجبة السحور وإيش لازم يكون موجود فيها. وجبة السحور لازم تحتوي على المجموعات الغذائية كاملة، فلازم تحتوي على النشويات عشان تعطيها الطاقة اللازمة إلها وتخليها قادرة إنها تصوم النهار الطويل، خصوصاً في وقتنا هلأ عم بيكون الصيام لساعات طويلة. فلازم تحتوي على النشويات المعقدة، تاخدها من الخبز الأسمر زي اللي موجود عندنا هون، اللي هو فيه الحبة الكاملة. ممكن تكون الشوفان، مثلا وجبة الشوفان مع اللبن مع العسل هي وجبة مثالية. بنضيف لها بعض أنواع المكسرات، ناخذ معها حبة فواكه، وبناخذ الخضار أيضا حتى نأمن كل العناصر الغذائية اللي هي بتحتاجها بهاي الفترة الكتير مهمة. وبنشجعها على تحضير الشوربات بشكل دائم، خصوصا الشوربات اللي بتكون محضرة بالبيت من مرقة الدجاج ومرقة اللحم، حتى تاخذ كمية البروتين اللي بدها إياها وتبتعد عن الشوربات الجاهزة. وجبة الفطور تكون أيضاً وجبة متكاملة فيها جميع أنواع العناصر الغذائية من بروتينات سمك، دجاج أو لحمة. بقوليات لازم تركز عليها وتركز دائماً على نوع البروتين الجيد اللي هو موجود باللحوم والسمك والدجاج، وأيضاً في البقوليات. كمان ننصح الست الحامل إنها تاخذ السناكس تبعتها بين فترة الفطور والسحور، اللي هي بتكون عبارة عن الفواكه أو المكسرات، وأيضاً إنها تبتعد عن المشروبات الغنية بالسكريات زي العصاير الجاهزة، لأنه هي رح تزيد لها وزنها من غير ما تعطيها فايدة كبيرة. تستعيد عنها بالفواكه اللي رح تعطيها ألياف وتمنع وجود مشكلة الإمساك عندها اللي بتعاني منها أصلاً من غير الصيام. فهي لازم تحافظ على كمية الألياف بشكل عام خلال هاي الفترة المهمة. وما ننسى إنها الست الحامل لازم تحافظ على كمية الألبان اللي بتاخدها من حليب ولبنة، ويفضل إنها تكون قليلة الدسم حتى تتجنب زيادة الوزن. وبنتمنى إنه تكون هاي النصائح فادت كل الستات الحوامل، ومنتابع معكم بقية فقراتنا بالأطباء السبعة.